صحيح أن المنتخب العراقي أدى بشكل جيد، ولكن بالنهاية تعادل نوعا ما جيد لهم. أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. نفس ما تفضلت أخوي، نقطة أحسن من لا شيء. حاولنا نكسب 3 نقاط بس. نقطة تعتبر إيجابية ضد المنتخب العراقي الشقيق صاحب الأرض والجمهور، وإن شاء الله نكمل في المباريات القادمة ونقدر نصعد للأدوار القادمة بإذن الله. كيفاش يعني هل تشعرون بالثقة والراحة بعد تعادل خصوصا في المباريات؟ نحن ناخذ كل مباراة على حدة. كل مباراة ولها أهدافها. إن شاء الله أن نقدم المباراة القادمة أكثر ما عندنا ونحقق الهدف من المباراة القادمة، وإن شاء الله نقدر نتأهل للأدوار القادمة. الحمد لله رب العالمين على التعادل. مثل ما ذكرت أنت، مباراة افتتاحية أكيد كانت صعبة على الطرفين. الشيء المذهل والحلو في المباراة الحضور الجماهيري. يمكن المنتخب العراقي تفوق علينا في الشوط الأول في الكرة الثانية. أعتقد أن الشباب ما قصروا الشوط الثاني. أعتقد أن اليوم المباراة كانت محصورة في وسط الملعب. مثل ما ذكرت أنت، يمكن تعادل بالنسبة لنا نحن مرضي. نفكر في المباراة الجاية والمباراة اللي بعدها إن شاء الله. أتوقع يعني عمان بهذا التعادل حققت نوعا ما نسبة جيدة للتأهل. هذه دور مجموعات. اعتقد ان الفرق كلها متكافئه. نحن بنلعب المباراه المقبله مع فريق ثاني. اعتقد ان تجميع نقاط في النهايه. انت لازم المباراتين تخلصهم وتصعد للدور الثاني ان شاء الله. عمان نوعا ما مكتمل الصفوف مقارنة باليمن والسعودية، إذا الفرصة كبيرة للتأهل. ما في فرصة. أعتقد ما في فريق بيجيك وبيعطيك الفوز. أعتقد أنت لازم تبذل وتجتهد، والتوفيق بيد الله. بالنهاية نحن نجتهد ونسوي علينا. أعتقد أن اليمن أو السعودية هذه دورة كأس الخليج فيها كل التوقعات. ما في فريق أفضل عن فريق. مثل ما شفت أنت، يمكن اليوم نحن المنتخب العراقي لعب مباراة كويسة. العامل البدني أكيد راح يفرق في المباريات الجاية. ننسى هذه المباراة، نركز على